والله وين استقالتي؟ صدق والله عن الشقة. قال انا نخلص والله. هذا حيل حمى والله. بطل من الشغلة الجايفه هاي. يعني بس يجي الصيف لازم انه نقص شعرنا، لانه هاي قصة الصيف، انا اسميها قصة علاء زيتون وسجا بالصيف. كل صيف لازم اختار هيك. اوه cute، اوه. شنو؟ دقيقة، هاي نفس الفرو. اي، انت نفس الفروة، كنت نفس الفلوة. شو يا فروة؟ نفس الفروة اللي داريته. وثاني شيء، انت ايش دعوه هالقد تلغي بالموضوع؟ يعني افصل الشغل عن حياتك، وين ما تروح تحكي بالموضوع. اهدأ شوي، ايش مواضيع تنحكي بسريه.